الخير. معاكم نهى مصطفى. كتير بنسأل نفسنا ليه أهدافنا ما بتتحققش بسهولة ويسر؟ ليه أهدافنا ما بتتحققش ببساطة؟ والإجابة سهلة جدا. عندنا 7 أسباب بيخلونا ما نعرفش نحقق أحلامنا أو نحقق أهدافنا. أول سبب تعدد الأهداف. عندنا أهداف كتير عايزين نعملها، في الآخر ما بنعملش منها حاجة. لازم يبقى عندنا هدف واحد بس نسعى ليه ونركز تفكيرنا عليه، وبعد كده نحقق باقي الأهداف. تاني حاجة ان انا ما بيبقاش عندي صبر، ببقى مستعجلة عايزة الهدف يتحقق بسرعة، فبالتالي بيبقى في نفس صبر، ما بعرفش اعمل حاجة. لازم نبقى صبورين شوية. تالت حاجة عدم وضوح الهدف. هدفي ما بيبقاش واضح. تفتكروا ممكن احقق حاجة انا اصلا ما اعرفهاش؟ هي مش واضحة قدامي؟ اكيد لا طبعا. لازم يكون عندي هدف واضح اسعى ان انا احققه. عندنا كمان السبب الرابع عدم اقتناعك بالهدف. انت مش مقتنع اصلا بالهدف، وفي 3 اسباب يخلوك مش مقتنع بالهدف. اولهم ان انت بتبقى خايف او متردد. خايف تحقق الهدف، خايف تبدا الطريق، ومتردد ابدا ولا ما ابداش. طب خايف من الفشل، طب خايف من النجاح. ده بيخليك دايما متردد. عندنا كمان خلق الاعذار. انت دايما بتخلق لنفسك اعذار. طب مش دلوقتي، طب هبدا بعدين، اصل الظروف مش مناسبه، اصل الامكانيات مش موجوده. وده طبعا بيقلل من تحقيق الهدف. وعندنا كمان البيئه المحيطه. لو انت موجود في بيئه ايجابيه هتقدر تحقق هدفك، لكن موجود في بيئه سلبيه طبعا مش هتقدر تحقق هدفك. فبالتالي ال3 اسباب دول بيخلوك ما عندكش اقتناع بهدفك. خامس حاجه ما عندكش خطه زمنيه. انت ما عندكش وقت تحقق فيه الهدف، انت سايبها كده مفتوحه، الهدف يتحقق وقت ما هو عايز. وده مش بيديك دافع ويخليك متحمس، لان انت سايبها يتحقق وقت ما يتحقق. عندنا كمان ان انا ما بحددش فترة، او بحدد فترة قصيرة والهدف ممكن يكون كبير. يعني ممكن يكون هدفي كبير واقول انا هعمله في اسبوع او هعمله في شهر. طبعا الوقت بيعدي وبتلاقي نفسك ما حققتش اي حاجة، وممكن تصاب بالاحباط او بالاكتئاب، وده شيء خطير جدا. لازم نحقق فترة مناسبة لتحقيق الهدف المناسب. رقم 7 الوصول للمثالية. احنا عايزين نوصل للمثالية، عايزين كل حاجة تبقى مثالية. ده مش هيتحقق غير بالاستمرار وبالمتابعة وبالمحاولة. مرة في مرة في مرة هنلاقي نفسنا وصلنا للمثالية. لكن ابدأ الأول بإمكانياتك المتاحة، وابدأ باللي موجود عندك، وبالاستمرار وبالممارسة كل شيء هيبقى بعد كده سهل، وهتوصل لكل اللي انت عايزه بسهولة ويسر. ودول كانوا 7 أسباب بتخلينا ما نعرفش نحقق أحلامنا ولا أهدافنا. يا ريت نتجنب ال7 أسباب دول ونحاول نعالجهم عشان نوصل لأحلامنا بسهولة وبيسر. ممتنة لكم جدا، شكرا لكم، يومكم سعيد.